اللهم ربنا لك الحمد، أنت أحق من ذكر وأحق من عبد وأرأف من ملك وأنصر من ابتغي وأجود من سئل وأوسع من أعطى. أنت الواحد لا شريك لك، والأحد لا ند لك، كل شيء هالك إلا وجهك، لن تطاع إلا بإذنك، ولن تعصى إلا بعلمك، تطاع فتشكر وتعصى فتغفر. أقرب شهيد وأدنى حفيظ، حلت دون النفوس وأخذت بالنواصي، ونسخت الآجال وكتبت الآثار. القلوب لك مفضية، والسر عندك علانية، والحلال ما أحللت، والحرام ما حرمت، والدين دينك، والشرع شرعك، والأمر أمرك، والعبد عبدك، وأنت الله الرؤوف الرحيم. وصلوات الله وسلامه على خاتم النبيين وعلى آله وصحبه.